اهلا ابو العوف. يلا نبدا يا اخوانا التسجيل، انا جاهزه. نجهز خلاص، stand by يعني، لان انا عامل بلاي ستيشن ده في وشي مع التكييف ما ينفع. جاهزين، بسم الله. كده كيف؟ okay. لا لا، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج مساء شديد، شديد جدا. حقيقة أنا يا بستضيف واحد من الضيوف المهمين جدا الليلة بالنسبة لي وبالنسبة لكل المشاهدين اللي قاعد يشوفوني ومعجبيني، الأستاذ أبو رؤوف، فنان عظيم تغنى للوطن وتغنى المديح وتغنى للمدرسة المدرسية، الدورة المدرسية، وساهم في نشر الأغنية السودانية كثير جدا. أستاذ، يا ريت تكلمنا عن مراحل الأغنية، وأنا عارف عندي لك أغنيات، يعني أنا قاعد أسمعها يعني كثير جدا، سمعتك في أغنيات والله خجول. الأغنيات كثير تغنى بها في الأعراس الخاصة وفي المحافل الرسمية، وغنى للاستقلال سنة 1988، غنى للاستقلال السوداني سنة 1988. فاصل واصل، فاصل. اكشن. كده كيف؟ عليك الله التوب ضروري، التوب ضروري عشان المرة دي ما تعمل لنا مشاكل. هاي بتاعت مشاكل إداري من 50. ويعني كمان انا حسب معلوماتي يعني عرفت انه انت مثلا تعاونت مع الشاعر الكبير الطيب صالح، الشاعر الطيب صالح، تعاونت معه في كثير من الاعمال واغاني قاعد تردد وتذاع، وكمان عندك مع الملحن الكبير الاستاذ عبد الله الطيب عليه رحمه الله، والله يدونا العافيه والصحه ان شاء الله. يا أستاذة، لعلمك أنا ما فنان ولا الكلام اللي تقول فيه ده أبدا. يا أخي أنا عالم بتاع جيولوجيا. ما مشكله، ما كل فن.